أهلا بيكم. النهاردة إن شاء الله هنتكلم عن مشروع اللاندنج بيج. اللاندنج بيج هو المشروع الثاني من مشاريع فرونت اند ويب ديفلوبر فور انتربرايز نانو ديجري، ومطلوب مننا فيه إن احنا نعمل مالتي سيكشن لاندنج بيج. يعني إيه مالتي سيكشن لاندنج بيج؟ يعني ويب بيج فيها أكتر من سيكشن زي كده. ده سيكشن 1، سيكشن 2، سيكشن 3 وهكذا. النهاردة هنمشي في المشروع ونفكر سوا ازاي ممكن ننفذه. طبعا ما ينفعش ننقل الكود زي ما هو وإلا ده يعتبر غش، وده ضد الكود اوف ايثكس بتاع يوداستي. وطبعا الشرح ده ما هو مش الحل النموذجي، كل واحد ممكن يفكر بطريقة مختلفة ويقدم حلول مختلفة، لكن هو مجرد وسيلة لتنشيط الأفكار. كالعادة في كل مشاريع يوداستي لازم نبص على الروبريك، فخلينا نشوف الروبريك مع بعض. طبعا يوداستي موفرة ستارتر كود نقدر ننزله ونشتغل عليه. فأول حاجة في الروبريك الاركتكتشر بيقول إن لازم الملفات بتاعة المشروع تبقى مترتبة بالشكل ده: فولدر CSS جوه ملف اسمه style.css، وبعد كده عندي ملف index.html وفولدر JS جواه ملف app.js وملف readme. ولو نزلنا الستارتر كود هنلاقيه متقسم بنفس الطريقة دي، فبالتالي مفيش مشكلة. اليوزابيلتي برضو مفيهاش مشكلة، لأنه بيقول لازم كل الفيتشرز تبقى شغالة على الديسكتوب والتابلت والفون براوزرز، فدي مفيهاش مشكلة لأن هو متظبط أصلا. الستايلينج بيقول styling has been added for active states، وده برضو متظبط جاهز. طيب أنا عرفت إزاي إن الستايلينج موجود؟ خلينا نبص على الستارتر كود. ده شكل صفحة الاندكس HTML اللي جاية في الستارتر كود. لو لاحظنا هنلاقي هنا الخلفية بتاعة الكلام مختلفة عن خلفية الصفحة، وفي نفس الوقت في دوائر بتتحرك. هو ده الستايلنج الخاص بالاكتف سيكشن. عرفت ازاي ان ده الاكتف سيكشن؟ هلاقي ان هو واخد كلاس بيور اكتف كلاس. لو رحت لملف السي اس اس هلاقي ان بالفعل في ستايلنج معمول للكلاس يور اكتف كلاس. تمام. طيب خلينا نرجع تاني للروبريك. فكده خلاص الستايلنج معمول وجاهز. ال HTML structure بيقول لازم يبقى فيه 4 sections على الأقل. الكود الموجود فيه 3 بس، فاحنا هنزود 1. لو شفنا ملف الاندكس HTML بمنتهى البساطة هنزود section 4 copy و paste من اللي قبله، هما كلهم زي بعض، فبدل هناخد copy و paste من section 3 ونغير بس التسمية نخليها section 4 ال ID وال data nav. طيب نرجع تاني للروبريك. البيهيفير، سلوك الموقع، ايه اللي بيحصل لما بتعامل مع الموقع. اول حاجه بالنسبه للنافيجيشن، navigation built dynamically as an unordered list. يعني ايه؟ يعني المفروض هنا يبقى في nav بار وفي السكشنز، في لينكس للسكشنز عشان لما ادوس على لينك فيهم يوديني للسكشن. ده الشكل النهائي للمشروع، وزي ما انتم شايفين المفروض يبقى شكله كده. لو دوست على اي لينك بيوديني السكشن. طيب دي هتطلع ازاي؟ عايزنا نعملها دايناميكلي يبقى هنحتاج ان احنا نعملها بالجافا سكريبت، مش هنكتبها في ال HTML فايل، لكن هنخلي الجافا سكريبت هي اللي تنفذ الموضوع ده. تعالوا نرجع تاني للروبريك. section active state
It should be clear which section is being viewed while scrolling through the page. يعني واحنا بنمشي في الصفحة ولما بنعمل scrolling لازم الأكتف سيكشن يبقى باين زي كده. كل ما بتحرك في الصفحة بلاقي الخلفية اتغيرت والدوائر اللي بتتحرك ابتدت تظهر. لو لاحظتوا هنا في الستارتر كود كان أول سيكشن بس هو اللي بالمنظر ده، لكن الباقي لأ، فبالتالي دي functionality لازم نعملها. طيب الروبريك عايز ايه تاني؟ When clicking an item from the navigation menu, the link should scroll to the appropriate section. لما أعمل كليك على item في الناف بار لازم يحصل scrolling للنافيجيشن للسكشن المقصود. تمام؟ طيب documentation لازم الريد مي فايل نغير فيه ونكتب الملاحظات بتاعتنا ونبذة عن المشروع، ما يبقاش هو المحتوى بتاعه هو المحتوى اللي موجود في الستارتر فايل. ولازم يبقى فيه comments في الكود بتاعنا بتشرح الكود وبتوضح كل حاجة بتعمل ايه، والكود كواليتي انه يبقى consistent, logical, easy to read ومتماشي مع الجافا سكريبت ستايل جايد بتاع يوداستي. طيب خلينا نشوف هنعمل ايه حاجة حاجة. أول حاجة عايزين نعملها إن احنا نظهر الناف بار. تمام. طيب احنا اتفقنا إن ده هيبقى بالجافا سكريبت عشان ده دايناميك، فيبقى لازم أول حاجة أضيف في ال HTML فايل بتاعي أضيف لينك للجافا سكريبت فايل اللي هو الapp.js الآخر خالص عشان أربط الجافا سكريبت فايل بال HTML فايل. وزي ما قلنا طبعا إن احنا هنزود سيكشن 4 وتقريبا دي كل التعديلات اللي أنا هعملها في ملف ال HTML ومش هحتاج أعمل حاجة تاني. معظم شغلنا هيبقى في الapp.js. علشان نبتدي نعمل النافيجيشن بار ويبقى دايناميك، يعني كل ما تزيد السكشنز كل ما هو يزود اللينكس الموجودة فوق، فاحنا لازم الأول نشوف السكشنز الموجودة عددها ايه. فعشان كده أنا هعمل array من السكشنز، هعمل variable اسمه sections وهعمل array from واستخدم document.query selector all section عشان اختار كل السكشنز. فبالتالي الاري دي بقى فيها كل السكشنز اللي في الصفحة بتاعتي. تمام. هو عايز السكشنز تبقى unordered سوري الليست تبقى unordered list. تمام. طيب فبمنتهى البساطة احنا محتاجين نعمل list items، لأن هو بالفعل لو رجعنا للكود تاني بتاع ال HTML لو شفنا هنا مع بعض هنلاقي إن ال HTML موجود فيه الناف بار منيو، هو محدد لنا السكشن بس هو مش ظاهر قدامي طبعا لأن هو لسه محصلوش generation. مكتوب هنا إن navigation starts as empty UL يعني unordered list that will be populated with JavaScript. وعندي ال unordered list الناف بار بتاعها ال ID بتاعها ناف بار list، فأنا كل اللي محتاجه بس إن أنا أعمل جواها الليست ايتمز اللي هتبقى هي بتمثل اللينكس في الناف بار. تعالوا نرجع تاني للapp.js. فزي ما قلنا احنا عملنا constant اسمه sections وضفنا فيه كل عملنا ده عبارة عن array فيها كل السكشنز بتاعتنا، و برضه عملنا variable اسمه menu ده في الناف بار ليست، وفي المنيو ده هبتدي اضيف الليست ايتمز. طيب يبقى انا محتاج اعمل فانكشن يضيف لي الليست ايتمز،
فبمنتهى البساطة هعمل فانكشن اسمه create list item وبستخدم الفور لوب. فبقول له لكل سيكشن في السيكشنز الاري اللي اسمها سيكشنز، كل سيكشن فيها هجيب السيكشن نيم بتاعه من section.getAttribute dataNav. تعالوا نرجع تاني للملف بتاعي، هنلاقي ان section ID اسمه section 1 والdataNav اسمه section 1 بس في هنا مسافة. فأنا عايز الاسم اللي ظاهر على اللينك يبقى بالمسافة، فأنا هختار اسم اللينك يكون dataNav عشان يظهر بالمنظر ده في مسافة. تمام. والاي دي اللي هو ده هيبقى اللينك اللي جوه الانكر عشان لما ادوس عليه يوديني للسكشن المطلوب. يبقى كده السكشن نيم هيبقى get attribute من dataNav والسكشن لينك من الاي دي وليست ايتم هعمل document.create list create element والايلمنت ده اللي هو list item، والليست ايتم اللي هعمله هكتب فيه الاتي inner HTML بتاعته، هكتب فيها الاتي. هيبقى anchor class هيساوي menu link، ده موجود في الكلاسز بتاعة ال CSS فايل، فأنا عشان كده اديته الاسم ده عشان ياخد نفس الستايلنج بتاعه. تعالوا نشوف menu link، فأنا عايزه ياخد نفس الستايلنج ده، فأنا سميت الكلاس بتاعه باسم menu link. وبعدين ال href اللي هو اللينك اللي هيروح له، اللي هو احنا اتفقنا هنجيبه من الاي دي اللي هو السكشن لينك اللي هنجيبه من الاي دي، وهيبقى الاسم اللي ظاهر قدامي السكشن نيم اللي هنجيبه من الداتا ناف. تمام. بعد ما خلصت الكريشن بتاع الليست ايتم بضيفه للمنيو اللي هي الناف بار ليست menu.append child list، وهكذا هعمل دي فور لوب هتنفذ الفانكشن دوت على كل السكشنز الموجودة في السكشنز بتاعتي. تمام. يبقى دي كده أول حاجة. عايز ايه تاني في الروبريك؟ It should be clear which section is being viewed while scrolling through the page. طيب ازاي انا هعرف السكشن اللي انا واقف عليه؟ دي بتتم بكود اسمه get bounding client rect. get bounding client rect دوا بيديني مقاسات المستطيل المحيط بالسكشن ومدى بعده عن الركن الشمال الفوقاني من الصفحة. فلو أنا استخدمت ده، لو عملت فانكشن اسمه section in viewport، ده هيقول لي السكشن في الفيو بورت ولا لأ. فهقول let section position equal element dot get element get bounding client و return لو السكشن position dot top يعني التوب بتاعه أكبر أو يساوي 0. لو أكبر أو يساوي 0 هيبقى تحت هيبقى أول حاجة في الصفحة يعتبر تقريبا، فبالتالي هو ده اللي ظاهر في الفيو بورت. طيب الفانكشن ده كده جاب لي ان انا عرفت ان الاليمنت في الفيو بورت. طيب انا عايز اخليه ياخد الستايلنج المميز ليه. يبقى هعمل ايه؟ لازم اديله الكلاس your active class. هعمل ده ازاي؟ هنعمل فانكشن تاني مثلا هنسميه toggle active class،
تمام، ده اللي بيديني الشكل المختلف. نقول برضو for loop for section of sections لكل section في السكشنز. لو السكشن in viewport اتأكد الأول إن الكلاس ليست بتاعه مفيهاش your active class. علامة التعجب اللي قبل الكود دي معناها النفي، يعني دي if section dot class does not contain your active class ضيف له add your active class else remove your active class. ففي الحالة دي أول ما السكشن هيبقى عندي في الفيو بورت ومش مكتوب عليه active your active class هيضاف له your active class. بعد ما يتشال من الفيو بورت هيتشال الكلاس your active class. تمام. و your active class زي ما اتفقنا إن هو واخد الستايلنج الخاص بيه. كده أنا خلصت الجزئين الأساسيين. بفعل الفانكشن create list item عشان تظهر النافيجيشن منيو، وبضيف event listener عشان لما أعمل scrolling يفعل الفانكشن toggle active class فيديني الشكل المميز للسكشن. كان عايز ايه تاني في الروبريك؟ when clicking an item from the navigation menu the link should scroll to the appropriate section. يعني عايز حركة السكرولينج دي لما ادوس على اللينك زي كده في سكرولينج مش بتتنقل مرة واحدة. ده كود بسيط جدا بيتعمل في الملف style.css. بضيف الكود ده لل HTML اللي هو scroll behavior smooth. ده بيخلي الحركة سلسة زي ما انتم شايفين وبتظهر حركة السكرول. محتاج حاجة تاني في الروبريك؟ كده تمام. الحاجات الأساسية خلصت. الريدمي فايل ده سهل إن انتوا تقدروا تغيروا فيه. فبالتالي احنا كده خلصنا المشروع بتاعنا. هو مشروع سهل وبسيط، قد يبدو في الأول إن هو ملخبط شوية لكن هو سهل جدا، وانس إنك عرفت إزاي تتعامل معاه هتلاقي الدنيا سهلة جدا. أتمنى أكون أفدتكم، وطبعا هأكد تاني إن ما ينفعش إن احنا ننقل الكود زي ما هو. ده بس مجرد طريقة استرشادية في التفكير. لو عجبكم الفيديو متنسوش تعملوا لايك وسبسكرايب للشانل، ولو عايز توصلكم نوتيفيكيشنز أول ما ينزل فيديو جديد فعلوا الجرس. شكرا ليكم وبالتوفيق.